كاس تاع الحليب، كاس تاع الماء، كيس فانيلا، مغرف خميرة الخبز، بياض بيضة. عندي هنايا ربع كاس تاع الزيت، عندي هنا كاس الا ربع سكر خشن، عندي قرصة تاع الملح، الفرينة ندير مغرف صغيرة خميره الحلويات وشوية تاع خل ابيض، خل تاع الابيض. المهم ها هي العجينة تاعنا، ما تعجنيها ما والو، تخليها تتخمر مده 30 دقيقة ونجو نكملوا الوصفة.